عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بمتابعينا الأوفياء، متابعينا الجدد، أهلا وسهلا بكم أيضا. نتمنى تعجبكم القناة، بإذن الله راح تعجبكم. رانا هنا نواصل في سلسلة الدروس بالنسبة للمبتدئات. اليوم بحول الله رايحين نشوفوا كيفاش تقيسي دوران الصدر. دوران الصدر كيفاش تكون القياسات نتاعو. دائما نرسم المجسم بعد الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نبدأ، قلنا هنا هنا ها هنا هنا. الأخوات كي تبغاي تقيسي دوران الصدر، دوران الصدر، انتبهي فقط. دوران الصدر شتي أعلى منطقة، يعني تفوتي على الحلمات، فهمتي؟ لازم تفوتي على أرفع منطقة في الصدر، فهمتي؟ يعني معناتها المرأة كي تعود هكذا، فهمتي؟ هنا انتي تحطي الشريط هكذا، فهمتي؟ تحطيه تلفيه حواليه تماما، فهمتي؟ تلفيه حواليه تماما باش تعرفي القياسات شحال جات. فهمنا؟ يعني المهم كي تبغاي تهزي المقياس تاع دوران الصدر لازم تلفيه حوالين أعرض منطقة في الصدر، يعني مش تحطيه هنا ولا تحطيه هنا، لا، في يعني هنا كأنك نقول في المنطقة المحدبة، فهمت؟ عند الحلمة فقط هنا. ومن بعد الأخوات هنا نقولوا لك اسكو تزيدي 4 حق الخياطة وحق الرياحية، أو أنك ديريه كما تاع لي سواري أنه ملتصق بالجسم مباشرة. فهمنا؟ كذلك شيء آخر اللي هو باش تحطي لي بانس. لي بانس كيفاش تحطيهم الأخت، خاصة هاد لي بانس راكي تقيسي ما بين هنا وهنا، ما بين الحلمة إلى الحلمة. هذا الفائدة وعلاش تقيسيهم؟ هذا من أجل باش تحطي في، يعني كي نرسمو حنايا هنا الرسمة ونديرو الكتف، نديرو محرة الإبط، من بعد يجيو دور لي بانس. كي تقيسي المنطقة ما بين هنا وهنا، فهمتي؟ هنا تعرفي وين رايحة تحطيه بالضبط البانس. نزيد نوضح لك اكثر الاخت. كي تقيسي قلت لك هنا من هنا لهنا شحال، تعرفي قداش تبعدي من هنا. شوفي كي تقيسي المنطقة ما بين الحلمتين قد شحال، تعرفي وين شحال تبعدي من هنا لهنا. هذا البعد تقسميه على 2، البعد بين الحلمتين تقسميه على 2، تعرفي وين تحطي البانس نتاعك، فهمتي؟ ومن بعد هنا الارتفاع تحسبيه من هنا اللهن، من هنا اللهن، يعني تقيسي للزبونة تقيسيها من الرقبة إلى حد الحلمة شحال باش تعرفي قداش تهبطي، بقداش تهبطي. باش تمشي من هنا لهنا لازم ما بين الحلمتين تعرفي البعد، باش تعرفي بقداش تهبطي، بقداش تهبطي لازم تقيسي من عند الرقبة إلى الحلمة شحال باش تعرفي قداش تهبطي.
هذا من أجل باش تبعدي على الوسط، ومن هنا لهنا باش تعرفي شحال بتهبطي باش تطيح لك النقطة بالضبط اللي حتحطي عندها البينس. تجبدي بواحد منا وتضغطي. فهمتيها؟ هذه هي. تبقى انه نفسها تهبطي معاها. شتي راك تشوفي هكذا وتجي واحد. هذه هي الفايدة تاع انك تقيسي ما بين الحلمتين ودوران الصدر. نديرو ملخص للدرس تاع اليوم. دوران الصدر الفايدة تاعو هي باش يعني لتحديد حردة الإبط، يعني والقياس المسافة بين الحلمتين من أجل البينس. أيضا المسافة بين الرقبة، يعني هنا بعد البينس عن المنتصف، والمسافة بين الرقبة والحلمة هي من أجل تحديد ارتفاع البينس. يعني هي نقطة تقاطع الحلمات. المسافة اللي بين الحلمتين والمسافة اللي بين الرقبة إلى الحلمة هي نقطة تقاطع اللي تحطي فيها البينس. يعني انت مش تجيبي البينس تحطي برك وين جاتك البينسة تحطيها، لا، لازم لها دروس ودراسة. انك كي قستي من هنا لهنا عرفتي كيفاش قداش تبعدي من هنا لهنا، وكي قستي من الرقبة لهنا عرفتي قداش تهبطي من لهنا، وجات مع بعضها. دوران الصدر ايضا الفايدة تاعو انك تعرفي قداش تخرجي هنا. لهنا النوع الاول القماش يكون تعرفي غير الكتف، تعرفي الكتف فقط تهبطي به طول، تهبطي الكتف، بس ما تعرفيش قداش تخرجي بالهنا. هذاك مهمة دوران الصدر. نلتقي في فيديو قادم بحول الله. لا تنسوا التعليق والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.